هاد الايامات اخوتي خرجنا تبارك الله واحد ال commande فيها تقريبا 200 حبه مخلطه ما بين بريوات ورغايف معمرين وكذا. والغريب في الامر اخوتي ان مول هاد ال commande من اسبانيا، صردنا تبارك الله، صردنا على فرنسا. عقبه ما عندكم يحسب لكم صيفطناهم اسبانيا. لا لا لا، العائلة ديالو كاينه هنايا، صيفطهم ليماه ولاختو. صراحة سمعنا واحد الكلمة من عنده واعره، خليوها سمعوا لكم. سمعوا سمعوا شنو قالوا لنا، سمعوا. شكرا بزاف، الله يرحم والديك. هذاك الشيء زعما الصراحة كلشي كيشكرك. واعرة بزاف ان الوالدة ولا الخوادريه قالت لي هادشي هذا باقي طايب تبارك الله، ماشي سخون، والله ما عندي ما نسلك، والله ما حشمتينا الخاو، والله انت تحياتي. اخوتي وفحال هاد الكلمات اللي كنسمعوا صراحة هما اللي كيشجعونا، وتبارك الله على الوالدة والخوادريه، تبارك الله عليهم. ما كيفرحوا لنا الوجه ديالنا، كيطلعوا لنا هادشي مزيون وال qualité، واخا كنا نفشلوا هكا خاي سفيان. صراحة كما قال هيثم في الفيديو اللي فات كنا غنفشلوا، ولكن ضروري الانسان ما يطيح وينوض، يطيح وينوض، وبالتعليقات ديالكم وبالتشجيعات ديالكم ان شاء الله غادي نكملوا. يا سلام. نطيحوا ما نميلوش. السلام.